السلام عليكم، مرحبا بكم في شهوة السباعي. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم الشباكية، طريقة الغربال اللي التحضير ديالها ساهل. اللي ما عمره ما شبك شباكية يعرف يشبكها، واحد الطريقة ساهلة. دابا إن شاء الله غادي ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. تابعوا معايا الفيديو. عندي هنا كيلو نتاع طحين البيض الفورس، كيلو نقصو واحد شويه، عوضتو الطحين ديال الزرع اللي نقصتو وحمرت. هذا الطحين ديال الزرع، الطحين اللي كنطحنو ماشي الفينو، هيت ليه النخاله. وغادي نزيدو معلقه كبيره نتاع القرفه، معلقه كبيره ديال النافع، معلقه صغيره عامره بالمسكه، دقوقه مع السكر، 200 غرام ديال الجلجلان حمرته غير شويه وطحنته مزيان باش ما يبقاش حرش. الملحه، واحد 120 غرام ديال اللوز، شللته شويه بالماء ودرتو في الفران غير تزهد شويه باش يتطحن، وطحنته حتى هو راه مسحوق مزيان. هادشي كنطحنوه مزيان باش ما يقطعش لينا العجينه ديال الحلوه. خماره ديال 8 غرام ديال الحلوه، دابا غادي نخلط هاد العناصر مزيان. عندي هنا كاس ديال العنبه، زبده دايبه، زبده حيوانيه، ذوبتها مزيان حتى ما بقاش فيها داك الماء ديالها. كاس ديال العنبه، زيت بلديه وزيت روميه. دابا غادي نخلط فيها هاد اليدام اللي درت فيها الزيت البلديه والروميه والزبده، نخلطهم مزيان. دابا غادي ندوزها من هاد الغربال واسع باش تتخلط فيها هاد اليدام مزيان، وهاد الجنجلان واللوز. كتخلط هكا مزيان. دوك الكوارين تاع اللوز حيت مسحوق بزاف مع الجنجلان غادي يتفكوا بهاد الغربال. هاد الغربال خصيصا عليها كيكون شويه واسع ماشي ضيق. دابا هاد الكوارين اللي كاينين فيها هما تحلوا. هي تخلطات صافي، غربلتها مزيان تولي على هاد الشكل هذا. عندي هنا كاس ديال العنبه ديال الزهر، ما زهر، 3 المعالق كبار ديال الخل، الزعفران شعره، الزعفران شعره ذوبته في الماء السخون. دا كاس ديال الماء سخنته بزاف باش نديرو في هاد الزهر وهاد الخل. نشلل هاد الكاس ديال الزعفران الحر، صفر ديال البيضه، غادي نبقى كنعجن بهاد الماء اللي خلط. الزعفران الحر راه كيعطي اللون والمذاق.
غنبقى نخلط هكايا حتى تجمع. هي راه تتبغي العجينه ديالها تكون قاصحه. دابا درت داك الكاس فاش رطبت الزعفران، زدت فيه الماء السخون والكاس ديال الزهر مع الخل. هذاك هو الماء باش خلطتها. تابعوا معايا الفيديو، راه طريقه مضبوطه ديال هاد التحضير ديال هاد الشباكيه. غادي ندلكها مزيان. العجينه راه خصها تكون هكا قاصحه. غنبقى بكم 6 مرات تنجمعها مزيان. الشباكيه صافي جمعتها دلكتها مزيان. ها هي العجينه ديالها كتكون مطاطيه. اللي دلكتها مزيان. تبغي شويه الخدمه ولكن كتجي زوينه. دابا غادي نقطعها، نديرها كويرات باش نخليهم يرتاحوا، باش تجي سهله ملي كنبغيو نطلقوها كتجينا سهله. نقادهم. دابا كتجي في اليد مزيانه، ما جارياش وما قاصحاش بزاف على القياس اللي غادي تجينا في الخدمه زوينه. القياس ديال اليدام جا فيها هو هذاك. راه عطيتكم مقادير مضبوطه. هاد المقدار كنصوب به بزاف، انا واثقه منه بلا عبار مضبوط. صافي ها هي قديتها. غنديرها في هاد البلاستيكه، بلاستيك غذائي ولا فيه حتى ترتاح شويه باش تجي سهله في الخدمه. ها هي دابا هنايا خليها شويه ترتاح واحد 10 دقائق. غادي نبدا نطلقها. ندلك الزعفران الحر، الشاره ديال الزعفران، حيت كيكون شعيرات ما كيعطيش اللون ديالو بزاف في الاول حتى كندلكوها عاد تيبدا يطلق. نبقى نقلب جهه على جهه. راه كتزيد دابا كتدلك. هكا دابا تنكمل هاد الكرات اللي عندي. راني ورقتها وطويت جهه على جهه. دابا عاد غادي نبدا ان شاء الله نخدمها. دابا غادي نبقى نطلقها. دابا صافي راه ارتحت. صافي دابا راه هي هادي. ها هو السمك اللي كيكون فيها تتكون رقيقه. غادي نقسمها على جوج. نحط عليها هاد الجناب. ندير على 4 ديال الشرطات. الشباك ديالي ساهل، ما كنتفاوتش عليه، ساهل. كنشد وحده ونطلق وحده ونشد وحده، تيبقاو جوج لتحت وثلاثه شداهم. هذا هو الشباك ديالي انا، ما تنبدلوش، ساهل وكيجي زوين. تنقبط وحده ونطلق وحده، نقبط وحده ونطلق وحده، كتجي وحده هكايا.
وحده على وحده، تنقبط وحده ونطلق وحده، وحده. هنا طلقت وحده، تيبقاو 3 على اليمين وجوج على اليسار. ساهله. هي كملات، عطاتني هاد الطاوه عامره. دابا ان شاء الله نبقى ليا غير نقليها. انا غادي نبدا دابا نقلي. هيا الزيت سخنات، دابا راه البوطه مجهده، ولكن غير نعمر المقله وغادي نقص باش طيب على خاطرها. درت الزيت كثيره باش تجي في الطياب زوينه. كنبقاو نقلبها باش ما تخطفش في الطياب اللي فيها الطياب مقاد. صافي هادي غادي نحيدها دابا. صافي راه وجدات. العسل ما درت فيه حتى حاجه، ما سخنتو ما والو. غادي نحطها نحيدها من الزيت، كتكون سخونه كتطلقو. هاد العسل راه فات لي صاوبتو للقناه حتى نخليه لكم في الرابط، راه صادق. هاي الشباكيه ديالنا وجدات كما كتشوفوا، راه كتجي رائعه. وكنتمنىكم تصوبوها، غير احترموا هاد المقادير اللي عطيت. واللي عجبو الفيديو يدير اشتراك ويفعل الجرس، وما تنسونيش بلي لايك. وبالصحه والراحه الى فيديو مقبل ان شاء الله.